أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري حتى قل كم لبثتم في الأرض عدد سنين ما شاء الله ما شاء الله. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. ما شاء الله بارك الله لك في عمرك. قل إن لبثتم إلا قليلا قل إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا الله. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ما شاء الله. هلا هلا جزاك الله خير. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق ما شاء الله ما شاء لا الله. إله إلا هو ما شاء الله. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ما شاء الله. ما شاء الله. جزاك الله. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو الله. ما شاء الله. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاك